عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في مطبخ حليمة. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم كريب حلو بنكهة الحامض، سهل في التحضير مع اقتراح للحشو كيجي لذيذ بزاف. نتمنى انكم تجربوه، وما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لذا نمشيو نتعرفوا على المقادير وطريقة التحضير. في المقادير كنحتاج 2 الكيسان ديال العنبة دقيق ابيض، نصف لتر من الحليب، 2 ديال البيضات، 2 المعالق كبار سكر سنيدة، قشور حامضة وشوية ديال الملح. في خلاط كهربائي غنجيب البيض مع السنيدة، حليب، قشور حامضة، ونخلط هاد العناصر مزيان. بعد ما خلطتهم غادي نضيف الملحة ثم الدقيق ونخلطهم مزيان حتى كيندمج لينا، ونخليوه يرتاح مدة 15 دقيقة عاد نمشي نطيبو في مقلة خفيفة، والنار خصها تكون مهيلة. غنجيب الخليط ديالي نوزعو بهذا الشكل، نحاول نحصل على طبقة اللي هي رقيقة باش ما يجيش الكريب غليظ بزاف. غادي نخليه يتحمر حتى كيبدا يبان ليا تحمر من الجناب، عاد يمكن ليا نقلبو باش يتحمر الجهه الاخرى. كما كتشوفوا بدا يتحمر، غادي نقلبو بهذا الشكل. من بعد ما تحمرات غادي نحيدها كما كتشوفوا معايا، نمشي نجيب عاوتاني خليط بنفس الطريقه نوزعو، عاد يمكن لي نحطو فوق البوطه. غادي نستمر على نفس العمليه حتى كنكمل الخليط ديالي، ونمشي نحضر لا كريم باتيسير اللي غادي ندير بها الحشو ديال هاد الكريب. لا كريم باتيسير غنحتاج نص لتر ديال الحليب، انا هنا قسمته على 2 مع 2 المعالق كبار ديال لا كريم باتيسير، ومع 4 المعالق ديال السكر سنيده. غنجيب النصف الاول غنحطو فوق البوطه حتى يغلى، ثم نجيب اناء نحط فيه النصف الثاني ديال الحليب، لا كريم باتيسير سنيده، ونخلطهم مزيان. من بعد ما غلى ليا الحليب غادي نضيف ليه هذاك الخليط، ونبقى نحرك حتى كتعقد ليا تماما. كما كتشوفوا هي عقدت، غادي نطفي عليها ونخليها تبرد. لا كريم باتيسير كتجي على هذا الشكل. غادي نحتاجو الكريب
والبنان اللي قطعته دواور رقاق. غنجيب الكريب، غادي ندير شويه د لا كريم باتيسير، ثم نحط البنان ونطويها بهذا الشكل. غنستمر على نفس العمليه حتى كنكمل الكريب ديالي كامل. بطبيعه الحال نتوما تقدروا ديروا اي حشو بغيتو، يمكن لكم تقدموه بحال هكا مع المربى ولا الشوكولاط ولا على حساب الذوق. الكريب ديالي كيجي على هذا الشكل. كنتمنى انه يعجبكم. الى اللقاء في وصفه ثانيه ان شاء الله.